السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ هو هداك، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. هنا كنخدم هنا الطوب، يعني الياجور، كل واحد واش كيسميه في المنطقه ديالو، كل واحد واش كيسميه بالطريقه ديالو. هنا يعني الانسان الا بغى يعرف القواعد ديال البني، وبغيتي تتعلم القواعد ديال البني او بغيتي تفهمهم، في هذه القناه ان شاء الله غتفهم كلشي ان شاء الله. اشترك في هذه القناه ويكون على خير ان شاء الله.